السلام عليكم الحباب ديالنا، جيناكم اليوم فيديو جديد ساهل، طنجيه مراكشيه 100%، ساهله ما تبقاي تفكري فيها ما والو، وكتجي واعرة، غير صيبيها وتوقعي وردي عليا الخبار. يا بسم الله، توكلنا على الله. كنديرو فيها زعفران شعره، انا ما عنديش زعفران شعره، غندير غير هاد الخرقوم، خرقوم عرق، غنديرو في هاد كاس لاروب تاع الماء، ها هو نديرو في هاد كاس لاروب ديال الماء، ها هو عندنا كاس ما عامرش ديال الزيت البلدية، المهم غنوريكم معنا فاش عندنا هنا كيلو ديال اللحم، كيلو وربع ديال اللحم، ها هو كيلو وربع ديال اللحم. يا بسم الله، توكلنا على الله. ها هو بسم الله، ها هو ملج، ها هو بسم الله، نديرو ليه هكا، يا بسم الله، يا بسم الله، توكلنا على الله. ها هما اللحيمات ديالنا درناهم هنا في الكوكوت، ها هما اللحيمات ديالنا درناهم هنا في الكوكوت، غنديرو عليهم شحال هنا ندير الثومه، 10 الفصوص ديال الثومه، 10 راس ديال الثومه، 10. ها هما معلقه كبيرة ديال الكمون، معلقه كبيرة ديال الكمون عامرة، معلقه ديال السمن صغيرة ما عامراش، ها هو كاس ما عامرش ديال الزيت البلدية، هاد الكاس ما عامرش ديال الماء كاس لاروب، ها هو كنخلطو هكا، واللي عنده زعفران يدير زعفران. عندنا واحد الحامضه مصيره غير مية ماشي كبيرة، غير نحيدو لها داك العلف ديالها وداك العظم. ها هو الملحة غنديرو غير واحد شوية، حيت هاد الحامض عندنا حنا ما مالحش بزاف، غير شوية ديال الملحة، الحامض عندنا ما مالحش بزاف. الطنجيه ديالنا واجدة، ها هي واجدة، غادي ندوها دابا فوق البوطه، نسدو عليها الكوكوط ديالنا. نسدوها مزيان، غندوها دابا للبوطه، غنجهدو عليها، ومن بعد غندوها نقصو عليها ونديرو القصديره ديال الطاجين. حنا غنوريكم كيفاش البوطه، ها هي اللي كتشوفوا معنا، ها هي البوطه هنا مجهده، ها هي مجهده، غنديرو ليها هكا، ها هي فوق منها غنديرو الصفاره. هنا دابا البوطه مجهده، غنديرو الصفاره وغنخلوها غير تصفر، غنشعلوها على هاد الصغيرة وغنقصو عليها، وغنديرو هاد القصديره، نديرو هادي هكا ونقصو عليها على حدها وردوها عليها. فاش غتصفر هنا غير تصفر المرة الاولى ونحيدوها نديروها هنا ونقصو البوطه على حدها، صافي، نخلوها طيب على خطره، وراه دغيا كطيب دغيا كتوجد. هانتوما خليكم معنا وغتشوفوها. رجعنا معكم، غنوجدو معكم واحد هاد الزويتينات مشرملين، هاد الزيتون مشرمل احمر، وغنوجدو معكم بالزبينه والبقوله، هما كانوا عندي في الفريكو، غادي نشرملهم معكم. الشرموله ساهله اللي بغى يصايبها. غنديرو في هاد البقوله هادي، ها هي غنديرو فيها هنا من هاد الزيتون، غنديرو منها شوية، نديرو فيها شوية الزيتون من هذا، غنديرو فيها شوية الزيتون من هذا، غنديرو بحال هاد الثومه، غنديروه النص هنا. ونص هنا فيها الزيتون، هذا الربيع نديرو نص هنا. نص هنا، هاهما باش تشوفوا معنا. هذا الحامض المصير قطعناه تا هو قسمناه. ندوزو الزيت، نديرو هنا الزيت بلديه، نديرو هنا ثاني ندوزو معكم العطريه، كمون، معلقه ديال الكمون. انا معلقه ديال الكمون ما عامراش، عندنا غير واحد شوية الزيتون. هنا القزبر حبوب، ها هو معلقه ما عامراش. هنا ثاني شوية القزبر حبوب، راس المعلقة. هذه هريسه، ها هي اصلا الحرور على حسب الذوق. الملحة ما كنحتاجوهاش بحال هاد الزيتون هذا، الملحة ما كنحتاجوهاش. غنخلطوه دابا ونحطوه على جنب حتى نبغيو نحطو ديك الساعة معكم الطنجيه ونقدموه في طبيصلات. ها هو ساهل دغيا كيوجد. هادي غادي ندوزوها للبوطه نشحروها، ماشي دابا، بلات شوية تطلق. هذا غندوها للبوطه حتى هي دغيا كتوجد. ها هي، يلا خلوكم معنا. حنا رجعنا معكم، ها هي كيفاش كتجي، شفتيها كتجي معلكه واعرة، زعما غير جربوها وتشوفوها. ها شوف المريقه كيفاش كتجي. انا نحط معكم يا بسم الله. اللحم تفرق على العظم، هي كتجي واعرة. هذيك الخبيزه كي جات البقوله، هي كي جات واعرة. هو الزيتون توشر منا معكم، هو كيفاش جا. هي واحد الشليضه حتى هي بالخيار ومطيشه والخص، هي واحد العصير ديال الحامض. هو يلا بالصحة والراحة وصحتكم نتوما، يلا بصحتكم وراحتكم.